بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس النهاردة هنتكلم على إصلاح عيوب الدي ان اي. الدرس ده الحقيقة أي درس بيكون ليه ملخص كده بسيط، زي ما خدنا فيه التضاعف. قلنا إن التضاعف هو عبارة عن درس بيتكون من سؤالين: التضاعف إزاي وليه. قلنا ليه علشان بيحصل انقسام، سواء الانقسام ميتوزي أو الانقسام ميوزي. وازاي طبعا شرحنا ازاي بيحصل تضاعف لما اتكلمنا بقى على الانزيمات اللولب وانزيم البلمره وانزيم الربط. فانت لازم تبقى عارف ان حضرتك منهجك ليه بقى. انا ليه بقول لك كل درس بيتلخص في سؤال او في سؤالين او في 3؟ علشان انت اخر السنه لما تيجي تخش الامتحان هتلاقي ان انت عندك كام فصل. عندك الدعامه والهرمونات والتكاثر والمناعه والبيولوجيه الجزيئيه كلها، اللي هي عباره عن 3 فصول. فلما تخش الامتحان وفي دماغك كل الكم ده، انت لو مش ملخص كل درس وعارف كل درس بيتلخص في ايه، هتلاقي كل المعلومات دخلت فين؟ في بعض. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. فلازم تبقى عارف ان منهجك حضرتك بيمشي بترتيب معين، مش مترتب ترتيب عشوائي. زي مثلا لما خدنا في الدي ان ايه، في بدايه الدي ان ايه، اول حاجه انا بدرس دي ان ايه يبقى المفروض ادرس تركيبها. الدرس بتاع تركيب الدي ان ايه يا دكتور بيتلخص في ايه؟ انا دلوقتي يا دكتور الدي ان ايه عرفنا ان هو بوليمر. طيب بوليمر يعني بيتكون من وحدات بنائيه متكرره. الوحده البنائيه نيوكليوتيده، والنيوكليوتيده بتتكون من 3 حاجات. تروح بقى تتكلم عن ال3 حاجات بتوع النيوكليوتيده، وبعد كده بنربط ال3 حاجات بروابط تساهميه كده نيوكليوتيده. طب هل الدي ان ايه نيوكليوتيده ولا كذا نيوكليوتيده؟ كذا نيوكليوتيده. فربطنا النيوكليوتيدات مع بعض، اداني الشريط اللي هو هيكل سكر فوسفات بروابط تساهميه. طب هل الدي ان ايه عباره عن شريط واحد ولا عباره عن شريطين؟ عباره عن شريطين. فتتكلم على دراسات فرانكلين ونموذج واتسون وكريك وهكذا. عايز اقول لك ان منهجك ماشي بالترتيب، مفيش ترتيب عشوائي. وانت برضو لما تكون مرتب المعلومات جوه دماغك عمرك ما هتنسى ابدا. تمام كده؟ تمام. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. فانا الدرس بتاع النهارده اسمه اصلاح عيوب الدي ان ايه. بص يا دكتور، اصلاح عيوب الدي ان ايه مبدئيا انت ممكن تطلع من العنوان ده علشان ما تنساش عناوين الدرس. تطلع من العنوان ده كده حضرتك العناوين الرئيسيه في الدرس. اولا يا دكتور عيوب، فانت تسال نفسك هو ايه اللي ممكن يعمل عيب في الدي ان ايه. يبقى اول حاجه اسباب عيوب الدي ان ايه. الحاجه الثانيه بيقول لك اصلاح، يبقى كيفيه الاصلاح وشروط الاصلاح. يبقى انا يا دكتور من العنوان الرئيسي للدرس اقدر اعرف الدرس بيتكلم على ايه. اسمه اصلاح عيوب الدي ان ايه. مبدئيا يا دكتور كلمه عيوب يبقى ايه اسباب العيوب، دي اول حاجه. الحاجه الثانيه بيقول لك اصلاح، يبقى ازاي بنصلح وايه هي شروط الاصلاح. يبقى زي ما احنا يا دكتور خدنا في التضاعف، قلنا ان التضاعف سؤالين: ازاي وليه. درس اصلاح عيوب الدي ان ايه، عيوب ايه اسبابه، الاصلاح كيفيه الاصلاح وشروط الاصلاح. وكده يكون الدرس يكون الدرس خلص. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. مبدئيا قال لك والله مش انت عارف ان الدي ان ايه بوليمر؟ فهو قال لك ان المركبات البيولوجيه الكبيره اللي هي عباره عن البوليمرات، زي الدي ان ايه، زي البروتين، زي النشا، كل المركبات البيولوجيه الكبيره اللي بتكون موجوده جوه الخليه معرضه للتلف. اقول تاني، بيقول لك والله طبيعي او تلقائي ان المركبات البيولوجيه الكبيره اللي هي البوليمرات اللي بتتكون من وحدات بنائيه صغيره اسمها المونيمرات، المركبات الكبيره دي زي ايه؟ زي البروتين، زي النشا، زي الدي ان ايه، دي بتكون معرضه للتلف. فقال لك الدي ان ايه اللي هو اصلا بوليمر ده حضرتك بيكون معرض للتلف. بيكون معرض للتلف. فلذلك قال لك ان الدي ان ايه ده بيفقد يوميا حوالي 5000 قاعده بيورينيه. 5000 قاعده بيورينيه. مبدئيا يا دكتور 5000 دي كانت بتيجي في الاختياري، مش الاختياري صح يعني صحح ما تحته خط. فيجي يقول لك والله ان الدي ان يفقد يوميا 500، تقول له لا مش 500، هم 5000. كلام فاضي يعني، بس لازم تبقى عارف. فالدي ان ايه بيفقد يوميا حوالي 5000 قاعده بيورينيه. طب انا لازم اعرف يا دكتور ان هي بيورينيه مش بيريميدينيه. البيورينات اللي هم عباره عن ادينين او جوانين. الادينين او الجوانين. يبقى اول حاجه يا دكتور انا الدرس ده من اصلاح عيوب الدي ان ايه. عيوب طلعها هناخد منها دلوقتي اسباب تلف او عيوب الدي ان ايه، هنا كيفيه الاصلاح وشروط الاصلاح. والدي ان ايه في حد ذاتها طلعنا منها كلمه ان الدي ان ايه زي بوليمر، يعني زي المركبات الكبيره زي النشا وزي البروتين، دي بتكون معرضه للتلف. مركبات كبيره بقى فمعرضه للتلف بشكل مستمر.
فقال لك ان الدي ان ايه معرض للتلف بحيث ان هو بيفقد حوالي 5000 قاعده بيورينيه كل يوم. طب يا دكتور، هو القواعد البيورينيه بيتلخصوا في ايه؟ الادينين والجوانين. يبقى الدي ان ايه بيفقد كل يوم حوالي 5000 قاعده بيورينيه اللي هو الادينين او الجوانين. السؤال بقى كان بيجي علل، يقول لك علل الدي ان ايه يفقد حوالي 5000 قاعده بيورينيه كل يوم. السؤال ده علل، تروح قايل له الاسباب. ما هو بيقول لك هي ليه الدي ان ايه معرض للتلف، او ليه الدي ان ايه بيفقد حوالي 5000 قاعده بيورينيه كل يوم. تقول له اسباب التلف بقى، دي اسمها اسباب تلف الدي ان ايه، او الاسباب اللي بتعمل عيوب في الدي ان ايه. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. فقال لك من اسباب تلف الدي ان ايه اول حاجه الاشعاع. الاشعاع ده دكتور اللي هي الاشعه الالترا فايلت راي، الترا فايلت راي اللي هي الاشعه فوق البنفسجيه اللي هي بتيجي مع اشعه الشمس. ودي بتكون احنا عندنا الشمس يقول لك ايه؟ الشمس في اولها حلو وفي اخرها حلو. يعني يا دكتور انك تتعرض للشمس الساعه 8 الصبح مثلا كده ولا ايه؟ اول ما تطلع 6 من 6 ل 8 الصبح وفتره المغرب ده حلو. انما التعرض للشمس في فتره الظهر الساعه 1 الساعه 2 ده حضرتك بيكون ضار، لان بيكون في اشعه فوق بنفسجيه. الفتره اللي هي الصبح من 6 الصبح ل 8 صباحا ما فيهاش اشعه بنفسجيه. دي الاشعه دي حضرتك بتكون مفيده جدا، لانها بتنشط عندك حاجه اسمها فيتامين دي والكلام ده عشان العظم، هتاخده بعدين. يبقى اشعه الشمس حلوه الصبح واخر الليل، اللي هو يعني في اولها وفي اخرها، اللي هو من 6 ل 8 صباحا بعد الفجر كده، والفتره اللي هي قبل المغرب بساعتين اللي هي من بعد العصر الساعه 4 لحد الساعه 6 كده لحد ما تغيب، دي حلوه. انما امتى اشعه الشمس تبقى وحشه؟ فتره الظهر اللي هو اللي بيكون فيه اشعه فوق بنفسجيه. تعالى كده حضرتك نيجي نقول ليه الاشعه فوق البنفسجيه اصلا بتعمل تلف في الدي. قال لك بص يا دكتور، انت عندك دلوقتي الثيمين والثيمين حلو. الثيمين ماسك بادينين، احنا عرفنا ان هو بيمسك بربطتين هيدروجينيتين، وادي الثيمين ماسك بادينين بربطتين هيدروجينيتين. الاشعه الفوق البنفسجيه بتعمل حاجه غريبه جدا، ان هي بتعمل ربطتين كده ما بين الثيمين والثيمين. هي بتلغي الروابط دي وبتعمل ربطتين ما بين الثيمين والثيمين. هل يا دكتور ده طبيعي؟ هل ده اللي موجود؟ ولا اللي كان موجود ان في ربطتين ما بين الثيمين والثيمين، وهنا ربطتين ما بين الثيمين والادينين، وهنا ربطتين ما بين الثيمين والادينين؟ الاشعه فوق البنفسجيه اللي هي بتيجي من الشمس في فتره اللي هي الظهر دي بتعمل روابط ما بين الثيمين والثيمين. هو يا دكتور ده مش طبيعي. لذلك لو حصل تلف، هو دكتور ايه المشكله لما ده يحصل؟ يا حبيب قلبي احنا ناخد بعد كده ان ترتيب النيوكليوتيدات ده حضرتك، يعني هقول لحضرتك حاجه، صلى على الرسول. انا عندي ده جزيء الدي ان ايه حلو. جزيء الدي ان ايه ده عباره عن ايه؟ نيوكليوتيدات جنب بعض، وهنا نيوكليوتيدات جنب بعض. الترتيب المعين ده بيكون حاجه اسمها الجين، هنعرف الكلام ده بعدين. الجين ده يا دكتور مسؤول عن صفه معينه، يعني في جين مسؤول عن لون العين، جين مسؤول مثلا عن لون الشعر، جين مسؤول عن ان هو يكون انزيم مثلا انزيم البيبسيجين بتاع الهضم. يعني كل صفه بيكون مسؤول عنها جين. فالجين ده يا دكتور مسؤول عن صفه معينه. فانت لو غيرت في النيوكليوتيدات اللي هنا اي تلف بقى، غيرت في النيوكليوتيدات غيرت في القواعد النيتروجينيه، بوظت الروابط اللي موجوده، اي تغيير هنا يا دكتور تاثر على الجين. فلو اثرت على الجين تاثر على الصفه اللي هو مسؤول عنها، وبالتالي يبقى في تلف في الدي ان ايه، فتظهر صفه جديده فيما يعرف بالطفره، الدرس اللي هناخده ان شاء الله النهارده. تمام كده؟ فيا دكتور ده مش طبيعي. هل ده طبيعي موجود؟ ده مش طبيعي. فده يا دكتور الاشعه فوق بنفسجيه بتعمل تلف في جزيء الدي ان ايه. لذلك يجي يقول لك ابعد عن اشعه الشمس، لان اشعه الشمس بتعرض الانسان ان هو يجي له سرطان في الجلد او يجي له سرطان مش عارف ايه. ليه؟ لانها بتعمل تلف في الدي ان ايه. طبعا الاشعه فوق البنفسجيه بتعمل حاجات كتيره قوي، انا اديتك بس مثال عشان تفهم هي ازاي بتعمل تلف. تمام؟ انما ده مش عليك. ان اللي عايزك تعرفه ان الاشعه فوق البنفسجيه بتعمل تلف في الدي ان ايه. ازاي مش عليك، بس انت علشان تكون بس ايه يعني واخد فكره كده. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. الحاجه الثانيه عندنا قال لك المركبات الكيميائيه، وما ادكش مثال، انا رحت مديك مثال، لان في الكتاب قال لك في مركبات كيميائيه معينه تعمل تلف في الدي ان ايه، انا لازم اديك مثال. عندنا في مركب كيميائي اسمه النيترس اوكسيد. النيترس اوكسيد ده غريب قوي. ده يا دكتور لو جه على السيتوزين اللي موجود في الدي ان ايه يروح يحوله يوراسيل. هل اليوراسيل موجود في الدي ان ايه؟ لا، يبقى ده تلف. يجي على الادينين يحولوا الماده اسمها الهايبوزنسين. هل الهايبوزنسين موجود في الدي ان ايه؟ لا، يبقى ده تلف. النيترس اوكسيد يجي على الجوانين يحولوا الايه؟
يحوله لزنسين. هل يا دكتور الزنسين ده موجود في الدي ان ايه؟ يبقى ده تلف. يبقى من ضمن المركبات الكيميائيه انا عندي مركب كيميائي اسمه النيترس اوكسيد، ده لو جه على السيتوزين يحوله يوراسيل، ولو جه على الادينين يحوله هيبوزنسين، ولو جه على الجوانين يحوله لزنسين. انا دول مش عارفهم لان دول اصلا مش موجودين في الدي ان ايه. فانت دلوقتي يعتبر بوظت قاعده نيتروجينيه حولتها لحاجه ثانيه، يبقى ده اسمه تلف في الدي ان ايه. تمام كده؟ الحاجه الثالثه اللي بتبوظ برضه او من اسباب تلف الدي ان ايه الحراره، اللي هي حراره الجسم لو زادت، لو واحد مثلا دخل في حمى. لذلك لما يجي يقول لك واحد دخل في سخونيه، ده يا دكتور هو اصلا بيحصل سخونيه ليه؟ لو انت هاجمك مثلا بكتيريا او فيروس مش عارف ايه، جسمك بيسخن. على فكره جسمك بيسخن علشان اقدر اهاجم الفيروس ده. في نفس الوقت ان درجه الحراره العاليه دي غلط. ليه؟ لان انزيمات القلب وانزيمات الهضم وكل انزيمات جسمك بتشتغل في درجه حراره 37 اللي هي درجه حرارتك اصلا. فلو درجه حرارتك عليت تلاقي ان الانزيمات مش عارفه تشتغل في الوسط ده. بالاضافه ان الحراره يا دكتور لو زادت بتكسر الروابط التساهميه. هو كان فين اصلا الروابط التساهميه؟ انا عايز بس ايه اكتبها هنا. بص يا دكتور، ادي حضرتك كان هنا دي كانت ايه؟ نيوكليتيده. وادي حضرتك نيوكليتيده ثانيه اهو. مش هنا يا دكتور كان في رابطه هنا اسمها رابطه تساهميه؟ قال لك الحراره لو زادت بتكسر الرابطه التساهميه دي، وبالتالي انت بتفك النيوكليوتيدات عن بعض. ولذلك لما اجي اقول لك حراره الجسم الانسان دخل في سخونيه، انا ممكن بقى اجيبها لك في حاله مرضيه، صح؟ انا كده بديك المعلومه، بس هقول لك بقى ايه، هالف لك بقى، هقول لك والله انسان مش عارف ايه اتعرض مثلا لبكتيريا معينه او فيروس معين، فبالتالي درجه حرارته عليت ومش عارف ايه وظهرت عنده صفه جديده. انا خليك لازم تلف كده ان درجه حرارته دي لما عليت لازم تعرف ان الحراره بتكسر الروابط التساهميه. فانا هجيبها لك في حته ثانيه، واحد سخن، فلما سخن جامد قوي درجه قعد اسبوع كده عنده حراره عاليه مثلا 38 40، وبالتالي حصل مثلا عنده مشاكل مثلا. اجيب لك اي مشكله بقى، مش لازم اقول لك دلوقتي، هجيبها لك في الامتحان. المشكله دي يا دكتور ليه؟ ده درجه الحراره لما زادت الحراره كسرت الروابط التساهميه فعملت تلف في الدي ان ايه. فلما حصل تلف في الدي ان ايه يا دكتور وما تصلحش تحصل طفره. طب يا دكتور النهارده ان شاء الله انا بتكلم عن الاصلاح، يعني اي حاجه من الحاجات دي، كل الحاجات اللي احنا بنقول عليها دي، ما الحاجات دي كلها بتعمل تلف، ولكن التلف دي اسباب التلف. هنخش هنا بقى ازاي نصلح التلف اللي حصل هنا. انا بقول لك لو ما تصلحش تحصل ايه؟ تحصل طفره. يبقى يا دكتور الحراره اللي هي حراره الجسم بتكسر الروابط التساهميه، وعارفين ان الرابطه التساهميه اللي هي بتربط النيوكليوتيدات ببعضها البعض. الحاجه الاخيره طبعا البيئه المائيه. البيئه المائيه الميه لو زادت، الميه لو قلت برضه بيتاثر على الايه؟ الدي ان ايه. يبقى يا دكتور لازم تحفظهم حفظ صم الحاجات دي لان هنستخدمها تاني. ايه هي اسباب تلف الدي ان ايه؟ اسباب عيوب الدي ان ايه. اول حاجه الاشعاع، وبخاصه الاشعه فوق البنفسجيه. الحاجه الثانيه المركبات الكيميائيه، هو مش مديك مثال، انا اديتك مثال من عندي. الحاجه الاخيره الحراره، لازم تبقى عارف ان حراره الجسم بتكسر روابط تساهميه. والحاجه الاخيره البيئه الايه؟ المائيه. دي الاسباب اللي بتعمل تلف في الدي ان ايه. احنا عرفنا ان الدي ان ايه بوليمر، وبوليمر يعني مركب كبير، واحنا عارفين ان المركبات البيولوجيه الكبيره زي النشا والبروتين والدي ان ايه معرضين للتلف. فقال لك ان الدي ان ايه بيفقد كل يوم 5000 قاعده بيرونيه اللي هو ادينين وجوانين. ليه يا دكتور بيفقدهم؟ علشان الاشعاع او المركبات الكيميائيه او الحراره او البيئه الايه؟ او البيئه المائيه للايه؟ الخليه. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. فاحنا يا دكتور العنوان اصلاح عيوب الدي ان ايه. كلمه دي ان ايه ذات نفسها دي بوليمر، يعني دي معرضه للتلف، فبالتالي يا دكتور دي معرضه للتلف، فبتفقد كل يوم 5000 قاعده بيرونيه. ليه؟ علشان الاسباب بتاعه عيوب الدي ان ايه اللي هم الاشعاع والمركبات الكيميائيه والحراره والبيئه الايه؟ المائيه. نخش بقى على حته الاصلاح، ما هو ده درس النهارده بقى. الاصلاح فيه منه عنوانين، كيفيه الاصلاح وشروط الاصلاح. بص يا دكتور بالنسبه لي كيفيه الاصلاح، سيبك من الكلام ده، تعال نشرح هنا. انا مثلا تعال على الحته دي اللي احنا شرحناها دلوقتي. انت عندك ده مش طبيعي، الاشعاع اللي هي الاشعه فوق البنفسجيه اللي جايه من اشعه الشمس عملت رابطتين ما بين الثيمين والثيمين، فده مش طبيعي. فالمفروض ايه اللي يحصل؟ المفروض يا دكتور والله اللي يحصل ان الحته دي بايظه، طب انا هشيلها. حلو، يبقى انا اول حاجه يا دكتور انا تعرفت او عرفت ان الحته دي بايظه، فبعمل كسره هنا. هو الكسر اللي انا بعملها دي يا دكتور انا بعمل ايه؟ بكسر رابطه تساهميه ما بين الثيمين وما بين هنا. ممكن يكون مثلا هنا نيوكليوتيد ثانيه، ما هو النيوكليوتيدات ماسكه ببعض بروابط تساهميه زي ما شرحنا. فانا كسرت الرابطه التساهميه ما بين النيوكليوتيد اللي ماسكه ثيمين والنيوكليوتيد اللي جنبها اللي ماسكه اي حاجه ثانيه، تمام؟ وبرضه عملت ايه؟ كسره هنا. حلو. وبعد كده عندي انزيم يروح كسر هنا، طبعا اللي بيكسر الرابط الهيدروجينيه اللي هو انزيم الايه؟ اللولب. انت عندك يا دكتور الحته دي كسرت كسره قبل كسره بعد،
وكسرت الروابط الهيدروجينيه. ايه المشكله اصلا ان دول يتشالوا؟ ما هو خلاص انا كسرت رابط، كسره قبل وكسره بعد ورابط، فما فيش حاجه ماسكاهم، فدول يا دكتور ايه؟ يتشالوا. حلو الكلام؟ تمام. هنفترض ان الشريط ده من 5 ل 3، والشريط ده طبعا من ايه؟ من 3 لايه؟ ل 5. حلو؟ مين اللي يا دكتور المفروض اللي هو مسؤول ان هو بيبني شريط جديد؟ انزيم بالمر. فانزيم البلمره هيكون ماشي في الاتجاه ده من 5 لايه؟ ل 3. يجي هنا حضرتك يلاقي الحته دي فاضيه، فيروح جايب نيوكليوتيده، تمام كده؟ النيوكليوتيده بتحتوي على ثيمين، وهو طبعا لما بيجيب نيوكليوتيده بيربطها باللي قبلها بربطه تساهميه، لان احنا خدنا في التضاعف ان انزيم البلمره فيه 3 معلومات. ان هو اول حاجه يا دكتور بيجيب نيوكليوتيده بناء على النيوكليوتيده اللي موجوده في الشريط المقابل، يعني لو هنا ادنين يجيب نيوكليوتيده فيها ثيمين. الحاجه الثانيه ان هو لازم يجيب نيوكليوتيده يربطها باللي قبلها، لذلك هو انزيم تنك. كده كده النيوكليوتيده اللي في الاول موجوده صح، فهو جاب نيوكليوتيده فيها ثيمين وراح مربطها باللي قبلها. حلو؟ وكده كده هو ماشي في الاتجاه من ايه؟ من 5 ل 3. تمام؟ برضه يبص هنا يلاقي الحته دي فاضيه، يروح جايب نيوكليوتيده. طب النيوكليوتيده دي فيها يا دكتور؟ فيها ثيمين. ليه؟ لانه قدامها فيها ادينين، ويروح مربطها باللي قبلها. تمام كده؟ اتفضل بقى يا دكتور ان في نيوكليوتيده هنا اصلا كانت موجوده ما شلتهاش. هو يا دكتور ما بيكونش الايه؟ الرابطه دي، لانه هو علشان يكون رابطه لازم يجيب نيوكليوتيده ويربطها باللي قبلها. فيا دكتور هنا النيوكليوتيده دي هي موجوده فمش هيشيلها. مين بقى اللي يكون الرابطه ما بين هنا وهنا؟ اللي يكون رابطه ما بين هنا وهنا انزيم اسمه انزيم الايه؟ انزيم الربط. انا يا دكتور ما اختلفناش حاجه عن تضاعف الدي ان ايه. اقول لك اللي حصل تاني كده، احنا صلحنا العيب على فكره، احنا جبنا ثيمين وبرضه هيرتبط رابطتين هنا، وادي ايه؟ رابطتين هنا، يبقى احنا كده صلحنا الايه؟ العيب اللي حصل. اقول لك تاني العيب حصل ازاي وصلحناه ازاي. صلى على الرسول صلى الله عليه وسلم. صلى على الرسول صلى الله عليه وسلم. قال لك اول حاجه طبيعي كان هنا في ثيمين فماسك هنا بربطتين، ماشي كده؟ وهنا برضو في ثيمين ماسك بربطتين. جت الاشعه بتاعت اشعه الشمس، الاشعه فوق البنفسجيه، راحت عامله ربطتين ما بين الثيمين والثيمين. طبعا ده عيب، طبعا ايه؟ ده عيب. طب انا اصلح العيب ده ازاي؟ كسر قبل، كسر بعد، انزيم اللولب بيكسر روابط هيدروجينيه هنا. يبقى انت كده يا دكتور مخليت الحته اللي بايظه دي، الحته اللي بايظه دي مش متعلقه في حاجه، ولا ماسكه باللي قبلها ولا ماسكه باللي بعدها ولا ماسكه في اللي قدامها، فبالتالي سهل جدا ان هي ايه؟ تتشال. ادي اتشالت. حلو؟ ده يا دكتور مين اللي بقى اللي يجي يصلح؟ ادي انزيم البلمره، يجي هنا يلاقي الحته دي فاضيه فيجيب نيوكليوتيده. طب النيوكليوتيده دي فيها ايه؟ ثيمين. اشمعنى؟ عشان اللي قدام فيه ادينين، ويربطها باللي قبلها. والحته دي فاضيه، يروح جايب النيوكليوتيده فيها ايه؟ ثيمين. اشمعنى؟ عشان هنا في ادينين، ويروح مربطها باللي قبلها. يجي بقى دكتور في هنا النيوكليوتيده صح، اللي هي اصلا الاصليه بتاعت اللي هي ما كانت موجوده هنا، هو ما يعملش الرابطه دي. اللي بيعمل الرابطه دي يا دكتور انزيم اسمه انزيم الايه؟ انزيم اسمه انزيم الربط. انزيم اسمه انزيم الايه؟ انزيم الربط. يبقى انت يا دكتور انا اللي عايز اقوله ان انت دلوقتي لما جيت صلحت عملت ايه؟ اول حاجه عرفت ان الحته دي بايظه، يبقى اول خطوه عندنا التعرف، اتعرف ان المكان ده بايظ. الحاجه الثانيه يا دكتور انا اتعرفت. طب اول ما اتعرفت لو عملت كسر قبله وكسر بعده، وهنا كسرت رابط هيدروجينيه وشلتها، يبقى حذفت. يبقى اول حاجه التعرف، دي خطوات الاصلاح، التعرف. تاني حاجه الحذف. تالت حاجه يا دكتور حاجه اسمها الايه؟ الاستبدال. تالت حاجه اسمه الايه؟ الاستبدال. هو انا يا دكتور بستخدم في الاصلاح كام انزيم؟ والله انا استخدمت البلمره واستخدمت اللولب واستخدمت الربط، ولكن هو في الكتاب بقى قال لك ايه؟ قال لك ان اللي بيقوم بالاصلاح مجموعه من الانزيمات اسمهم انزيمات الربط، وهم عباره عن 20 نوع. بحيث لو انت حضرتك ادي جزيء الدي ان اهو، حصل تلف هنا، انزيمات الربط دي تتكسر قبل وتكسر بعد، وبعد كده تكسر رابط هيدروجينيه وتشيل. يبقى اول حاجه دي ايه؟ التعرف. ثم الحذف، كسر قبل كسر بعد، كسر رابط هيدروجينيه واشيل، ده الحذف. الاستبدال، يجيبوا نيوكليوتيدات جديده ويربطها باللي قبلها ويربطها باللي بعدها. فهو قال لك ان انزيمات الربط بتعمل كل ده، ولكن في الحقيقه ان الاصلاح هو عمليه معقده ما بين انزيم الربط وانزيم بلمره وبرضه انزيم الايه؟ اللولب. بس احنا هنمشي على كتاب المدرسه. قال لك والله ان اللي بيقوم بالاصلاح مجموعه من الانزيمات تقوم في تناغم بالتعرف على المنطقه التالفه وبحذفها واستبدالها بالنيوكليوتيده المناسبه. يبقى يا دكتور مين اللي بيصلح انزيمات الربط؟ مالناش دعوه بكلام الدكتور. طبعا مالناش دعوه بكلام الدكتور، لان الكلام ده هتاخده ايه؟ في الكليه ان شاء الله تعالى، ان عمليه الاصلاح عمليه معقده، انزيم بلمره وانزيم ربط وبرده انزيم ايه؟ انزيم لولب. ليه؟ علشان اتعرف على المكان، اشيل انزيم بلمره يجيب، لما اجيب بعد كده في رابطه تتكون في الاخر خالص
اسمها انزيم الايه الربط. هو كتاب المدرسه لخصها في حاجه واحده بس، قال لك ان اللي بيقوم بالاصلاح مجموعه من الانزيمات اسمها انزيمات الربط، وهي عباره عن 20 نوع تعمل في تناغم بحيث ان هي تتعرف على المنطقه التالفه وتقوم بحذفها وتستبدلها بالنيوكليوتيدات السليمه. فلما اجي اقول لك ايه كيفيه الاصلاح تقول لي والله الاصلاح بيتم عن طريق مجموعه من الانزيمات اسمها انزيمات الربط، وهي عباره عن 20 نوع تقوم بالتعرف على تقوم في تناغم، عشان النص كتاب المدرسه تعمل في تناغم للتعرف على المنطقه التالفه وتقوم بحذفها وباستبدالها بالنيوكليوتيدات السليمه. ده اللي انا عايزه. حلو، تمام قوي يا دكتور، تمام قوي. يبقى ده بالنسبه لي كيفيه الاصلاح. لما اجي اقول لك يا دكتور كيفيه الاصلاح اللي انت مطالب به في الامتحان واللي انت مطالب تحفظه، ان الاصلاح بيتم عن طريق مجموعه من لازم تبقى عارف ان ال 20 نوع دول الارقام دي مهمه. يعني انت عندك 5000 مش 500. 20 نوع ممكن يجي لك في 20 ده يا دكتور. الرقم ده هناخده مرتين في البيولوجيا الجزيئيه، ان انواع الاحماض الامينيه حاجه اسمها 20، هناخده في الفصل الجاي. عدد انواع الانزيمات ربط 20، فالارقام دي مهمه، وفي الاخر انا هربط لك الارقام ببعض ما تقلقش يعني. فالانزيمات هنا 20، هنا في 5000، في الاخر السنه هتلاقي في ارقام قد كده، فانت بعد اذنك امشي معايا واحده واحده. يبقى كيف يتم الاصلاح؟ عن طريق مجموعه من الانزيمات تسمى بانزيمات الربط، وهي عباره عن 20 نوع، حيث تعمل في تناغم بحيث ان هي بتتعرف على المنطقه التالفه، بتقوم بحذفها ثم تستبدلها بالنيوكليوتيدات السليمه. لو جه سؤال ثانويه عامه، حته الخطوات دي يا دكتور مش موجوده نصا كده في الكتاب، يعني مش موجود في الكتاب خطوات الاصلاح، انا كاتبها لك، لان ممكن يجي لك في الامتحان يعني ده لو على اساس النظام القديم يعني يقول لك ايه يا ابني خطوات الاصلاح؟ 3 حاجات: التعرف، الحذف، الاستبدال. هقولها للمره الاخيره. كيف يتم الاصلاح؟ يتم اصلاح عيوب الدي ان ايه اللي الحاجات دي بتسببها، دي الاسباب. بنصلح بقى التلف اللي حصل هنا ازاي يا دكتور؟ عن طريق مجموعه من الانزيمات اسمها انزيمات الربط، وهي عباره عن 20 نوع تعمل في تناغم للتعرف على المنطقه التالفه وحذفها واستبدالها بالنيوكليوتيدات السليمه. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. طبعا بقى انت علشان تبقى يعني اللي انا قلته هنا، يعني حضرتك اهو دي الحته التالفه، انت عرفت ان اللي بيقوم بالحته دي كلها انزيمات الربط زي ما كتاب المدرسه قايل، بس انت عشان برضو تبقى ايه مستمتع بالعلم، ان بيحصل كسر قبل الحته دي التالفه صح، كسر قبل، كسر بعد، كسرنا روابط هيدروجينيه، ادي حضرتك ايه شلناها. بتيجي حضرتك انزيم البلمره يروح جايب نيوكليوتيده جديده فيها قاعده نيتروجينيه بتتكامل مع القاعده النيتروجينيه الموجوده على الشريط المقابل وتعمل رابطه تساهميه باللي قبلها. يتفضل هنا يا دكتور رابطه مين اللي بيكونها؟ انزيم اسمه انزيم الايه؟ انزيم الربط. ده اللي انا عايزك تبقى عارفه وتستمتع بيه. ولكن كتاب المدرسه قال ان بيقوم بالعمليه دي كلها مين؟ انزيمات الربط، وده اللي احنا ايه هنعرفه. يبقى الاستمتاع حاجه، انك تستمتع حاجه وتبقى زي الفل، واللي تحفظه حاجه. اللي بيقوم بالاصلاح اللي اخر مره هقولها عشان دي مهمه، اللي بيقوم بالاصلاح مجموعه من الانزيمات اسمها انزيمات الربط، عباره عن 20 نوع، حيث تعمل في تناغم للتعرف على المنطقه التالفه وحذفها واستبدالها بالنيوكليوتيدات السليمه. في سؤال بيجي اخر السنه يقول لك والله اذكر دور انزيمات مثلا. احنا هناخد انزيمات كتير، احنا خدنا انزيم البلمره، خدنا في التضاعف انزيم اللولب ثم البلمره ثم الربط. النهارده برضو خدنا انزيم الربط تاني، واخد بالك؟ في اخر السنه هاجي اسالك على الانزيمات دي لانك هتلاقي في انزيمات كتير، واخد بال حضرتك؟ فاحنا دلوقتي ذكرنا انزيمات الربط امتى؟ لما اجي اقول لك اذكر دور انزيمات الربط، لو انت قلت لي دور انزيمات الربط في التضاعف بس هديك نص الدرجه، لان احنا خدنا انزيمات الربط ليها دور في التضاعف صح؟ لان احنا قلنا ان الشريط اللي بيتكون عباره عن قطع منفصله غير متصله، عباره عن قطع، مين اللي بيربط القطع دي ببعض؟ انزيم الايه؟ الربط. فتذكر لي دوره في التضاعف. طب هل يا دكتور ليه دور في الاصلاح؟ حيث ان هو انزيمات الربط دي عباره عن 20 نوع تقوم بالتعرف على المنطقه التالفه وتحذيفها وتقوم باستبدالها بالنيوكليوتيدات السليمه، يبقى ليه دور في الاصلاح. وكمان ليه دور في الهندسه الوراثيه اللي هو اخر فصل في البيولوجيا الجزيئيه، ده هنعمل عنده علامه ايه؟ تعجب استفهام، لان احنا لسه ايه ما خدناهوش. ففي اخر السنه خالص لما اجي اقول لك اتكلمنا على انزيمات الربط، اوعى تقول لي دوره في التضاعف وتسكت، او دوره في الاصلاح وتسكت، او دوره في الهندسه الوراثيه وتسكت. تقول لي والله انزيمات الربط ليها دور في التضاعف، ليها دور في الاصلاح، ليها دور في الهندسه الوراثيه. دورها في التضاعف ان انا فيها دكتور شريط اللي كونته ده عباره عن قطع منفصله، مش في شريط كوناه ده متصل غير منفصل، بينما في شريط تاني لما كوناه عباره عن قطع ايه؟ منفصله غير متصله صح؟ هو اللي بيقوم بربط القطع دي ببعضها البعض، يبقى ده دوره في التضاعف. دوره في الاصلاح بيتعرف على المنطقه التالفه وبيحذفها وبيستبدلها بالنيوكليوتيدات الايه؟ السليمه. دوره في الهندسه الوراثيه لما تيجي الهندسه الوراثيه ان شاء الله تعالى هنتكلم ايه عنها. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. جميل قوي. يبقى احنا كده دكتور من اصلاح عيوب الدي ان ايه قلنا اسباب العيوب، كيفيه الاصلاح، شروط الاصلاح. بص بقى دكتور انا عايز استنتج الشروط.
دلوقتي لما كان حضرتك هنا مثلا كان هنا في ثيامين ماسك بالادينين، حلو الكلام، ماسك بالروتين. لو افترضنا ان الحته دي باظت، الحته دي ايه؟ باظت خلاص، يبقى كسر قبل كسر بعد، كسرنا روابط هيدروجينيه، فدي اتشالت. انا كده لسه ما صلحتش، ده انا اتعرفت على المنطقه التالفه وشلتها كده، ما صلحتش. ايه بقى يا دكتور شروط الاصلاح؟ شروط الاصلاح ان انت لما تيجي تصلح، لما انزيمات هتيجي تجيب دلوقتي النيوكليتيده، انا شلت النيوكليتيده التالفه، جبت نيوكليتيده، اجيب نيوكليتيده فيها ايه؟ فيها ثيامين. ايه اللي خلاك تجيب ثيامين؟ ان فيه هنا ادينين. فيا دكتور اللي هيساعدني ان انا اصلح ان يكون في شريطين والشريط الثاني سليم، بمعنى ان انا يا دكتور هنا الثيامين ماسك بالادينين، ادي الطبيعه اهو، عشان بس ما ايه نستنتج الشروط. ادي يا دكتور الطبيعي ان هنا كان في طبيعي كان في ثيامين ماسك بادينين، فالحته دي حصل فيها تلف، فانا دكتور كسر قبل كسر بعد ورحت شايلها. لما اجيب نيوكليوتيده تاني، هجيب نيوكليوتيده فيها ثيامين ولا جوانين ولا سيتوزين ولا ادينين؟ هجيب ثيامين. ليه؟ لان هنا في ادينين. يعني انا يا دكتور جبت الثيامين زي اللي كان موجود، ما هو دلوقتي ده لما هيتشال ده هنا ثيامين صح؟ حصل فيه تلف فشلته. لما اجي اجيب نيوكليوتيده برضه هجيب نيوكليوتيده فيها ثيامين، يبقى انا جبت الثيامين زي اللي كان موجود ثيامين برضه. فايه اللي ساعدني ان انا اجيب ثيامين نفس النيوكليوتيده اللي كانت موجوده؟ ان يا دكتور الشريط الثاني استخدمته كقالب لبناء الشريط الجديد، او عشان انا اصلح الشريط الجديد. يبقى من شروط الاصلاح ان يكون في شريطين، بحيث ان لو واحد باظ استخدم الثاني كقالب لاصلاح العيب اللي حصل في الشريط ده. اقول تاني عشان الناس ما تتلخبطش، من شروط الاصلاح يا دكتور ان يكون شريطين، بحيث لو حصل تلف في الشريط ده استخدم ده كقالب عشان اصلح العيب اللي حصل في الشريط ده. اقول تاني، من شروط الاصلاح ان يكون في شريطين، بحيث ان لو حصل تلف في الشريط ده استخدم ده كقالب لاصلاح التلف اللي حصل في الشريط ده. يبقى ده اول شرط، ان يكون في شريطين. الشرط الثاني سهل قوي، ان يكون الشريط ده اصلا سليم. ما هو لو الشريط ده بايظ هستخدمه اصلا ازاي كايه؟ كقالب. يعني ازاي هستخدمه ايه؟ كقالب. صليت على الرسول صلى الله عليه وسلم. تعالى بقى يا دكتور، عايز اقول لك افهمك يعني ايه الشريط الثاني يكون سليم. لو افترضنا مثلا ان انا عندي هنا الجوانين ماسك بالسيتوزين بثلاث روابط هيدروجينيه، جه مركب كيميائي اسمه النيترس اوكسيد، راح محول الجوانين ده لزنسين. اجي حضرتك اشيل الجوانين واكتب ايه؟ زنسين. حلو الكلام. انا يا دكتور هعمل ايه؟ كسر قبل كسر بعد، واروح مكسر رابط هيدروجينيه كده، ده مش متعلق في حاجه، اروح شايله. لما تيجي الانزيمات تصلح تروح جايبه حضرتك النيوكليوتيده، هيكون فيها ايه؟ ادينين ولا جوانين ولا سيتوزين ولا ثيامين؟ لازم جوانين. ليه؟ لان هنا في سيتوزين، فخلاص يبقى احنا كده صلحنا العيب. البلمره تعمل رابطه وهنا خلاص خلصنا، صلحنا الدنيا. تمام كده؟ يبقى يا دكتور كده شريطين والشريط الثاني سليم. تعالى بقى لو الشريط الثاني مش سليم، بص ايه اللي هيحصل. صلى على الرسول. بص يا دكتور، هنا مثلا ادي جوانين اللي هو كان موجود صح؟ وادي السيتوزين، ادي يا دكتور ثلاث روابط هيدروجينيه. احنا عارفين ان النيترس اوكسيد، بص بقى بص النيترس اوكسيد يا دكتور بيحول الجوانين لزنسين، راح محول الجوانين ده لزنسين صح؟ وبيحول السيتوزين ليوراسيل. بص ادي يوراسيل. يبقى كده يا دكتور في شريطين، هنا في شريطين فعلا، بس الشريط الثاني مش سليم. كسر قبل كسر بعد، وهنا اكسر رابط هيدروجينيه اللي هنا موجوده هنا، ده مش متعلق في حاجه فاروح شايله. تيجي الانزيمات اللي بتصلح اللي هي انزيمات ربط، طب ما هو اليوراسيل اصلا ده مكانه مش هنا، ده مش موجود في الدي ان ايه. كسر قبل كسر بعد وكسر رابط هيدروجينيه كده متكسره، اروح شايله. كده اصبح يا دكتور الاثنين فاضيين. لما انزيم البلمره يجي يجيب بقى نيوكليوتيده، في احتمالات بقى. ممكن يجيب نيوكليوتيده فيها الادينين، لو جاب نيوكليوتيده فيها الادينين فلما نيجي نصلح الناحيه الثانيه هيجيب نيوكليوتيده فيها الثيامين فيمسكوا ببعض. او ممكن يجيب نيوكليوتيده هنا فيها الثيامين، فلو جاب هنا ثيامين يجيب الناحيه الثانيه نيوكليوتيده فيها الايه؟ الادينين. صح الكلام؟ او يجيب نيوكليوتيده مثلا فيها السيتوزين، فلو جاب سيتوزين يبقى يجيب هنا حضرتك ايه؟ جوانين ثلاث روابط ايه؟ هيدروجينيه. الثلاث احتمالات اللي انا قلتهم دول يا دكتور يعملوا تلف في الدي ان ايه ما يتصلحش. ليه؟ لان الطبيعي، انا هكتب لك الطبيعي ان كان هنا في جوانين ماسك بثلاث روابط هيدروجينيه سيتوزين، ده كان الطبيعي. انت بقى بص عملت ايه؟ ما هو انت دلوقتي الناحيتين فاضيين، فبالتالي مفيش قالب استخدمه عشان اصلح الناحيه الثانيه. في يا دكتور شريطين ولكن الشريط الثاني مش سليم، فانت ممكن تجيب ادينين تمسكه بثيامين يحصل تلف لان ما كانش ده الطبيعي، او تجيب ثيامين تمسكه بادينين برضه يحصل تلف، او بص
تجيب سيتوزين تربطه بجوانين برضه يحصل تلف، لان الطبيعي كان جوانين بسيتوزين. يا دكتور هل تفرق؟ تفرق ان هنا في جوانين وسيتوزين غير سيتوزين وجوانين. تفرق والله تفرق. تمام كده؟ يبقى انت يا دكتور هنا لما حصل بقى ان النيترس اوكسيد اثر لي على الشريطين، يبقى يا دكتور الشريطين باظوا، يبقى انا كده مش هعرف اصلح. في احتماليه، بص كام، يعني انا عملت 3 احتمالات غلط وفي احتمال واحد بس يطلع صح، انك تجيب الجوانين وتربطه بالسيتوزين. دي احتماليه وكم من 4؟ 1 من 4. انا مره جبت ادينين مسكته بسيتوزين، جبت ثايمين مسكته بادينين، جبت سيتوزين فوق، يبقى كده 3 احتمالات غلط واحتمال واحد بس اللي صح. يبقى يا دكتور شروط الاصلاح ان يكون في شريطين او نسختين. ليه يا دكتور ليه يكون في شريطين او نسختين؟ لان لو حصل تلف في الشريط ده استخدم الشريط ده كقالب عشان اصلح التلف اللي حصل في الشريط ده. الشرط الثاني ان لازم يكون الشريط الثاني سليم. يبقى يا دكتور شريطين بس واحد يحصل فيه تلف، الثاني يكون سليم عشان استخدمه كقالب في اصلاح التلف اللي موجود على الشريط المقابل. لذلك بقى قال لك كل عيب، اي عيب في الدي ان ايه يمكن اصلاحه الا اذا حدث التلف في الشريطين نفس الوقت ونفس المكان. انا لسه قايل هنا حضرتك، ادي يا عم ركز كده دلوقتي كده يا دكتور، بيقول لك كل تلف يمكن اصلاحه الا اذا حدث التلف في الشريطين في نفس الوقت وفي نفس المكان. انا لسه قايل هنا ان النيترس اوكسيد بوظ الجوانين ده، حوله لايه؟ لزنسين، صح؟ وبوظ السيتوزين، حوله لايه؟ يوراسيل. يبقى كده يا دكتور حصل تلف فين؟ في الشريطين. هو قال لك كل عيب يمكن اصلاحه الا اذا كان العيب ده فيه 3 حاجات اهو في الشريطين، بس لازم في نفس الوقت ونفس المكان، صح كده؟ فيا دكتور هنا حصل عيب في الشريطين، صح، حصل عيب في الشريطين. هنا يا دكتور العيب اللي في الشريطين دول بقى، هل في احتماليه ان انا اصلحهم؟ احتماليه واحده بس ان انا اصلحه، و3 احتمالات ان انا ما اصلحوش. ولكن ركز بقى، هنا يا دكتور حصل تلف في الشريطين، صح؟ طب ركز كده، ركز. هنا كان في جوانين الطبيعه اهو، وهنا في سيتوزين ماسك بعض 3 روابط هيدروجينيه. قال لك يا دكتور في احتماليه ان انت دلوقتي هيحصل تلف في الشريطين بس لازم يكون في نفس الوقت. يعني يا دكتور في نفس الوقت، يعني لو افترضنا النيترس اوكسيد جه على الجوانين ده راح محوله لزنسين، الكلام ده النهارده انا جيت على الجوانين حولت الجوانين لزنسين، ما اثرتش على السيتوزين، ده يا دكتور اصلحه ولا ما اصلحوش؟ عادي جدا اصلحه، كسره قبل كسره بعد، اكسر روابط هيدروجينيه، اشيل الزنسين واروح اجيب نيوكليوتيده فيها ايه؟ جوانين. ليه؟ لان هنا في سيتوزين فصلحته. يبقى يا دكتور حصل تلف حضرتك هنا ايه؟ على الشريط. بس يا دكتور بص انا عايز اقول لك ايه الكلام ده النهارده، معلش معايا، خليك معايا. الكلام ده بيحصل النهارده ان النيترس اوكسيد جه على الجوانين راح مخليه حضرتك يا دكتور ايه؟ زنسين. فيا دكتور الزنسين ده لا الزنسين ده غلط، اروح هصلحه النهارده، كسر قبل كسر بعد، وكسر رابط هيدروجينيه، وبعد كده اجيب ايه؟ جوانين. حلو. بكره النيترس اوكسيد جه على الزنسين ده راح محوله ليوراسيل من غير ما ياثر على الجوانين. يبقى انت يا دكتور هتصلح ده، كسر قبل كسر بعد، كسر رابط هيدروجينيه، تشيل اليوراسيل وبعد كده تجيب سيتوزين. اشمعنى جبت سيتوزين؟ لان الجوانين سليم. يبقى لازم التلف يا دكتور يحصل على الشريطين في نفس الوقت، يعني مش ده يبوظ النهارده فصلحه النهارده وبعد كده ده يبوظ بكره. طب ما انت لو بوظت ده النهارده ما انت هتصلحه النهارده لان التاني سليم، ولو ده يا دكتور باظ بكره هتصلحه بكره لان التاني فاهم حاجه؟ لازم يكونوا الاثنين في نفس الوقت بحيث ان ما يكونش فيه قالب استخدمه في الاصلاح. تمام؟ والحاجه الثانيه برضو في نفس في نفس المكان. يعني انت مثلا عندك الجوانين مثلا ادي الشريط كامل اهو، ادي يا عم فيه سيتوزين هنا ماسكه بجوانين مثلا. الجوانين جه اسرع النيترس اوكسيد جه حول الجوانين هنا لزنسين، وجه حول السيتوزين دي مش دي حول السيتوزين دي ليوراسيل. طب ما كده مش في نفس المكان عادي؟ طب ما انا هكسر دي وكسر دي، اشيلها واروح جايب جوانين. ليه؟ لان السيتوزين دي سليمه. اكسر دي واكسر دي واكسر دي واروح اشيلها واجيب السيتوزين. ليه؟ لان الجوانين اللي قدامها سليمه. ولذلك كل عيب يمكن اصلاحه الا اذا كان العيب في الشريطين ولازم في نفس الوقت. ممكن يحصل عيب في الشريطين بس عيب يحصل في الشريط اللي فوق النهارده فهصلحه، وعيب يحصل في الشريط اللي تحت بكره فهصلحه. لازم يكون في نفس الوقت ولازم يكون في نفس المكان. كل عيب يمكن اصلاحه الا اذا كان التلف او العيب ده يا دكتور في الشريطين في نفس الوقت وفي نفس المكان. تمام كده؟ تمام كده يا دكتور؟ تمام قوي. طيب الحاجه الاخيره عايز اقولها ان احنا عندنا
ربنا سبحانه خلقنا ان ادي الخليه وادي النواه، والنواه فيها 46 جزيء دي ان ايه. جزيء الدي ان ايه عندنا يا دكتور عباره عن شريطين، ده من فضل ربنا علينا. الشريطين ده لو واحد باظ استخدم التاني كقالب علشان اصلح التلف اللي حصل في الشريط اللي قدامه، صح؟ انما في فيروسات زي مثلا الاتش اي في. الاتش اي في ده حبيب قلبي ده الفيروس بتاع الايدز. الفيروس بتاع الايدز مبدئيا فيروس الايدز اللي بيجي له الايدز ده بنسبه 99% ما بيخفش لسببين. السبب الاولاني ان الاتش اي في ده فيروس المحتوى الجيني بتاعه ار ان ايه، وهقول لك دلوقتي يعني ايه ار ان ايه. الحاجه الثانيه اللي هناخدها في المناعه ان الفيروس ده بيضرب المناعه، بيهاجم خلايا المناعيه بتاعت الانسان، هنعرف الكلام ده بعدين. فاللي بيجي له اتش اي في غالبا ما بيخفش ليه؟ لان الاتش اي في ده بيضرب المناعه بتاعتك، يعني هو بيهاجم المناعه اللي هي اصلا بتهاجم الفيروس. فده مجرم الاتش اي في ده. اول حاجه بيهاجم المناعه، وهتفهم يعني ايه بيهاجم. طبعا مش عايز اقول مصطلحات او الفاظ تلخبطك لحد ما ناخد المناعه. بيضرب المناعه بتاعتك، دي اول حاجه. الحاجه الثانيه ان هو بقى المحتوى الجيني بتاعه ار ان ايه. هو دكتور يعني ايه دي ان ايه وار ان ايه؟ بص يا دكتور، الشابتر الجاي او الفصل الجاي هنتكلم على الار ان ايه. اللي عايزك تعرفه بس ان الدي ان ايه يا ابني عباره عن شريطين، ربنا سبحانه وتعالى خلقه شريطين، ونموذج واتسون كريك قال لك هو عباره عن لولب متزوج، ماشي، بس شريطين يعني. الار ان ايه بقى شريط واحد. طب هي دي فيها مشكله؟ ده يا دكتور، ده اللي هو الفيروس ده يا دكتور المحتوى الجيني بتاع ار ان ايه يعني عباره عن شريط واحد. فرضا ان هنا في ثايمين، حلو، فحصل تلف يا دكتور في الثايمين دي، كسره قبل كسره بعد، رحت شيلها. تيجي بقى الانزيمات اللي هي بتصلح، تروح حط، هي لقيت هنا الحته دي فاضيه، صح، ما اتعرفت على المكان وحذفت المنطقه التالفه، تستبدلها بقى. لما تيجي تستبدلها ممكن تحط اي حاجه، تحط جوانين مثلا، او تحط مثلا سيتوزين، او تحط اي حاجه، واخد بالك؟ ليه حطت اي حاجه؟ لان مفيش شريط قدامها تستخدمه كقالب. ولذلك يجي يقول لحضرتك ان الطفرات بتكون بنسبه مرتفعه قوي في الفيروسات اللي محتواها الجيني ار ان ايه. والار ان ايه ده يا دكتور عباره عن شريط واحد. بص يا دكتور، النقطتين دول قايل لك لذلك، فكل واحده تيجي فيهم علل. فلما اجي اقول لك النظام القديم بقى علل، ما انت لازم تبقى فاهم كل حاجه. نظام قديم جديد لازم اقول لك كل الاسئله. فلما اجي اقول لك علل كل عيب يمكن اصلاحه الا اذا كان العيب في الشريطين نفس المكان ونفس الوقت، تقول له والله لانه من شروط الاصلاح ان يكون هناك شريطين نسختين والشريط الاخر سليم، بحيث انه لو حصل تلف في احد الشريطين يستخدم الاخر كقالب لاصلاح التلف الموجود على الشريط المقابل. طب يا دكتور يجي يقول لك علل ليه بيكون في معدل مرتفع من الطفرات ومن عيوب الدي ان ايه في الفيروسات اللي محتواها الجيني ار ان ايه يعني شريط واحد؟ تقول له لانه من شروط الاصلاح ان يكون هناك شريطين او نسختين من شريطين او نسختين من جزيء الدي ان ايه، ويكون الشريط الاخر سليم، بحيث انه لو حصل تلف او لو حدث تلف في احد الشريطين يستخدم الاخر كقالب لاصلاح التلف الموجود على الشريط المقابل. بص قسما بالله انا محافظ حاجه، انا مش حافظ، يلا انا بكتب الكلام وبرصه. شوف انا قلت كلام كتير قوي تحس ان كلام علمي، يعني انت فاهم، كلام علمي كده ومترتب، وانا مش حافظه يا ابني. انا اقول لك اهو علل. سؤال مشهور قوي، الفيروسات التي يكون محتواها الجيني ار ان ايه يعني شريط واحد فيها معدل مرتفع من الطفرات، تقول له والله لانه من شروط اصلاح عيوب الدي ان ايه ان يكون هناك شريطين او نسختين والشريط الاخر سليم، بحيث انه لو حدث تلف في احد الشريطين يستخدم الاخر كقالب لاصلاح التلف الموجود على الشريط الايه المقابل. الشريط الايه المقابل. وحيث ان الفيروسات تتكون محتواها الجيني ار ان ايه يعني شريط واحد، اي انه لا يوجد هناك شريط اخر نستخدمه كقالب لاصلاح العيب اللي حصل. فهمت حاجه يا ابني؟ بالله عليك. جميل. يبقى يا دكتور الحته دي مهمه قوي وبيجي عليها 100,000 سؤال. ليه كل عيب يمكن اصلاحه الا اذا كان التلف في الشريطين نفس الوقت ونفس المكان؟ هتقول لي دول. ليه الفيروسات اللي محتواها الجيني ار ان ايه يعني شريط واحد زي الاتش اي في اللي هو فيروس الايدز بيكون في معدل مرتفع من الطفرات، لان هي عباره عن شريط واحد، ومن شروط الاصلاح ان يكون في شريطين والشريط الاخر ترص الكلام ده كله. تمام. بيجي بقى سؤال علل برضو، ده يجي سؤال ايه؟ علل. يجي يقول لك والله علل، ودي اخر حاجه في الدرس عندنا ان شاء الله تعالى، علل انزيمات الربط حيويه للثبات الوراثي. يعني ايه يا دكتور ايه يعني ايه حيويه للثبات؟ الثبات الوراثي يعني ما يحصلش تغير في الجينات، يعني ما يحصلش تغير في الدي ان ايه. طب هو مين اللي بيساعدني ان ما يحصلش تغير يا دكتور؟ هي انزيمات الربط. فلما يجي يقول لك علل انزيمات الربط حيويه
للثبات الوراثي، يعني عايز يقول لك اشرح لي ازاي انزيمات الربط بتصلح عيوب الدي ان ايه. بس هتقول له والله انزيمات الربط هي مجموعه من الانزيمات 20 نوع تقوم باصلاح عيوب الدي ان ايه، حيث انها تقوم بالتعرف على المنطقه التالفه وتحذيفها، وتقوم باستبدالها بالنيوكليوتيد الايه السليمه. يبقى يا دكتور هي صلحت لي العيب، يبقى هي بتحافظ لي على الثبات الوراثي. يجي يقول لك علل اللولب المزدوج حيويا للثبات الوراثي. ليه يا دكتور اللولب المزدوج بيحافظ لي على الثبات الوراثي؟ تقول له لانه من شروط الاصلاح ان يكون في شريطين والشريط الاخر سليم، بحيث انه اذا حدث تلف في احد الشريطين يستخدم الاخر كقالب لاصلاح التلف الموجود على الشريط المقابل. لذلك يا دكتور نعمه ربنا علينا ان الدي ان ايه بتاعنا عباره عن شريطين. فلما اجي اقول لك هو سؤال واحد بس الاجابه تختلف. ليه انزيمات الربط حيويه للثبات الوراثي؟ تشرح دورها في الاصلاح. ليه اللولب المزدوج حيويا للثبات الوراثي؟ تشرح شروط الاصلاح. تمام كده؟ ده بالنسبه لدرس اسمه اصلاح عيوب الدي ان ايه. ان شاء الله الفيديوهات الجايه بقى هنتكلم على اوليات النواه وحقيقيات النواه والطفرات. لازم حضرتك الدرس ده اصلاح عيوب الدي ان ايه مهم قوي قوي قوي. قبل ما اشرح درس الطفرات تراجع لي على درس الاصلاح، لان هيفيدنا قوي في درس الايه الطفرات. وشكرا.